بعرشها أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين وإني عليه لقوي أمين وإني عليه لقوي أمين وإني عليه لقوي أمين قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد قبل أن يرتد إليك طرفك قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ليبلوني أأشكر أم أكفر ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم ومن كفر فإن ربي غني
تهتدي